كلمة وحده، راه غير غتضحككم وغتوريكم ال look ديالها كيفاش غيولي وكيفاش غيتشخص وكيفاش غتبان على السي حميد، ولا بغيت عاوتاني نتسيب على السي حميد ونسمع في السي حميد. هانيه، bye bye. يلا بقاو معنا. يلا توكل على الله. السلام عليكم مشاهدين المتابعين ديال الاخت نعيمه، مرحبا بكم. كما وعدناكم غادي الاخت نعيمه البدوية غادي توريكم على انها مراة وقاده، قاده تولي عصرية وقاده تكون بدويه. يعني حنا المراة المغربية فين ما حطيتيها غادي تكون. مرحبا بكم، كما وعدناكم غادي نبداو التغيير ان شاء الله ديال اختي نعيمه، ومرحبا بكم.